السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. غزال غزال والله حتى زوين. انا عارف راسي زوين. ولكن اجي نقول لك والله حتى زيانيتي. شفت واحد الفيديو ديالك، واش نقصتي اللحية؟ نقصتي اللحية؟ نقصت قلوه، هذاك الشيء قديم وقيلا، يمكن شي فيديو شتي قديم. عجبتيني، جيتي زوين. انا شدك نوسعها لك. ناري مسكينه، تخيل موتكم. انا كنموت عليكم. ايوا ليا ما كاين على قضية ناشفة بنتي لي، ياك؟ علاش ما عيطاتلكش افلاطونه تحني لها؟ منافقه. شتي ما دارت فيها ما يصلح، ما دارت فيها ما طلعت. انا واحد النهار طلعت في واحد ال live، بدات عليا لا انت ما خصكش تشطح في ال live، لا انت الميول ديالك. قلت لها اين ميول واين هذا الشيء هذا كدوي عليه انت اصلا؟ الهضرة عطاتني وعطاتني عطاتني. فاش كنهضر معاك كتقول لي لا راه كنقرا التعاليق. قلت لها دابا هضري معايا انا ماشي التعاليق، فهمتيني؟ وزعما فاش سالات صيفطات لي زعما دعماتني، زعما صافي برد على قلبك، انا عطيتك وعطيتك ولا اجي نتصالح. عيطات لك حنتك زوينة وداك الشيء متول ديالك. ارحب يا الغالي، توحشتك والله. حنتك زوينة وداك الشيء متولك، وغا عيطات لك زعما منها مصيريف ومنها شوية. بيا عرفتي علاش؟ حيت عندي اعداء يونس. اعداء؟ انت هي دنيا باطمه، شكون سامع بك يا دنيا باطمه؟ شكون سامع بك يا في كل شيء؟ ديك دقه ربي سكت. نهار كامل راه الدوليو اللي كيشم الدوليو بزاف، الحنايات كلهم. شتي الحنايه غير دوز 5 سنين ديال الحرفة كتزرطي، كتبقى تبوق بالدوليه، كتبقى دير في ديك السقوه، ما كتبقى تعرف دي كيولي فيهم مرض الزهايمر، كيوليو ينساو، كيوليو بحال كتلقاها دايرها بوحدها. الدوليه كتبقى تشم في الدوليه حتى كدوخ. دارتها لهم ما عرفتش كنا يخرجوا لكم شي مادة اخرى ديروها مع الحنة، ما اخترعوش شي حاجة اخرى؟ شباب حزقوا حزقوا حزقوا. علاش بالضرورة الدوليو؟ ما كاينش شي مادة اخرى تقدر دير ديك الفعالية ديال الدوليو؟ كاينه زيت ميسو، كاينه في العيون باش تشريها غالية. زيت ميسو كتحمر، كتخرج الحنة حمراء خطيرة. ولكن حتى ال qualité ديال الحنة راه حتى كاين شي حنة كتكون باردة. دابا علاش ما تخليش الحنة تخرج بوحدها؟ normalement كتخرج، علاش كتزيدوها الدوليو؟ يا ربي صبر بالله. شوفي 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 الهزاوي. نقلب على الحنة يا ما لقيتهاش. وسره تاع الحمام، سره تاع الحمام هز مورا. والله الا سره يا اختي. بغيت نوريك ال qualité، ساعة بانت qualité وحده اخرى، ماشي مشكل. اللي جا الخير هو كتخدم بروا. نكمل ليك. لا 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 لا، حنا مدقوقه عليا. نقول لك واحد الحاجة البنات، انا كنصحهم. سمعنا يونس، انا نقول لك واحد الحاجة وديك الساعة نهضروا. شوف انا كنصحكم البنات، ما عمركم تنقشوا بشي حنة مخلطه كحلة. انا تنقول لكم شي نقدر نقول لك، زطمي في الدوليو ما تزطميش في شي حنة كحلة، ما تتعرفي باش مكون ديالها، واش دايرة لك الشنادر، واش دايرة لك السيمه، واش دايرة لك شي مصيبة كحلة، ما عرفت شنو دايرة لك. واش فهمتي؟ شحال من وحده كتخرج على يديها وكتقول لي سيف الدين شنو ندير؟ انا ما اختي انا درت ليك ما درتش ليك، انت اللي درتي. ما غادي لمراكش وما كيبيتوا الحنة 3 ايام 4 ايام، وكتمشي كتلقاي حنة دايرة كي التراب وتمشي تتجري تنقشي. non، الحنة تخلط قدامك. الله الا قال لك قدامي. هذه ماشي حاكمه اليوم، هذه مت حاكمه كتبرد على قلبها فاش خسر ولدها. هي هذه دارت الدوش وجات. مالك ولدك؟ علاش ولدك ما لعبش مزيان خالتي اليوم؟ حشومه عليك، خليتو المغاربة كانوا بغاو يربحوا ما ربحتيهمش. زيد جولة ودورميه، ما عندك مستوى. عندي مستوى، الدراري دروا لي مستوى. عرفتي انت شنو قلت لكم؟ قلت لكم مال ولدك ما لعب مزيان. ها؟ مال ولدك ما لعب مزيان. ايوا اش غندير ليه وليدي؟ اش غندير ليه؟ واقيلا ما فطرش. دعيت معاه، صليت. قولي انت اللي دعيتي معاه، قولي من تما من جاية الضربة. قولي انت اللي جبتي معاه ورضيت عليه، قلت له سي الله يرضي عليك يا حكيمي. ايوا اش نقول لك، حكماتنا ديك الفرقة. شنو ديك الفرقة؟ ولكن قول لي واش تفرجتي في الماتش؟ والله ما تفرجت. ما تفرجتي. واش هما قال لك واش بصح ضيع ضربه جزاء؟ هو كان، وانا ما تفرجت انا في الماتش. انا لا جلست مع خوالي ولا خوالاتي ولا عمامي ولا تريكتي. الا ضيع ضربه جزاء يعني واش كاين كنبقى نغوت كنتعصب وكيشدني كريس. واش كاين شي واحد كيضيع ضربه جزاء؟ ها ويلي تا هو زاد فيه. ما ويلي ضربه جزاء كاع حشومه، واخا تكون مكوفر. ما عنديش اخويا مع هادشي، انا خليناها في الحنة ديالي. واحد المرة زياج دارها لهم بسبب زياج كانوا خسروا، عقلتي واحد العام تا زياج ضيعها، قالوا لك وخلاها البوصوفه ولا ما عرفتش كانوا قالوا عليها وخرجت عليه ديك الساعة بوم، ما عرفتش من عام عاوتاني ترى نفس الموقف عاوتاني دابا، ياك اصدقائي؟ امتى من امتى وليتي تتهضر على كره؟ تكتفى في انا كره. بحالك، انا راه مرجل عليك، انا راه حرش، انا راه الكره قطعتها عاد وعاد. حتى انا مرجل عليك يا يونس. لا لا ما مرجل والو، انت اولي دابا داكشي اللي وريتينا اللور ما عليه حال طرجليت. لا لا مرجل والله الا مرجل. ديك الباليزه عندك مقوده. لا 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 اشوف ها عندك راه حقيبة. شفت راه هانيه والله حتى هانيه. حقيبة تما دبلوماسية. تكون عندهم البوالز. لا لا باليزتك bizarre، الرجال عندهم الباليزه ولكن ماشي مخرجه حناك هالبر. واش غندير اخويا داكشي ديال ربي ما ايوا عندنا ما جلس ندير. على شي شوية، انت كدير كتجلس داير ها. ايوا بقى تحطها شي شوية، صوتها تبدل، راه صوت هكا كيدير في الزنقة فاش كيخرج صريح. يلا ترجل معايا شي شوية، هضر معايا الرجولة. وفين اخاي سميتك بعدا انت؟ سيف الدين. سيف الدين. سيف الدين، ça va هاني؟ فين اشيري؟ ما نغبرش. الله يحفظك الله يبارك فيك. اش كتبان اصاحبي؟ والله الا عاد كنا لا كنت خدام، كنت معنا الخدمة. كي داير المدام والدراري بخير ça va؟ والله الا بخير، والله الا ما عندناش الدراري، ما عندناش الدراري باقي ما نقول عندنا الدراري، زعما حنا راه كبرنا بك، هذا الصوت هذا راه ديال شي واحد بولادو. يا ربي. شتي. ايوا ايوا من عندك. تزوجتي ولا باقي السي يونس؟ تخطبت، يلا خطبت. ايوا مزيان، ايوا مزيان. الدراري درنا مستوى، عطيونا شي 4000. سير ما عندك مستوى حالتك، واش 284؟ صيفطوا الحوت، صيفطوا الحوت الدراري اللي عندها شي حاجة. 53 نقطة، 53 نقطة. سلم عليه، سلم عليك عماد. بشري؟ لا واحد الدري عماد راه ساكن في كازا وراه صفريط. ما عرفتوش. ايوا انا كتعجبني بالانوثه ديالك. ايوا الله يكبر بكم. انوثه مخلطه سميتها بالغيث. بحال اش من انوثه؟ ما عليه انوثه، كتافو ماشي تاع الانثى، باينة فيه ويلو واخا يدير اللي دار، باينة فيه مرجل. شوفي كتافو قداش، الكتاف ماشي بحالي انا، شوفي كتافي طايحين غير لبس. تخيل انت دابا لابس شي غوب ولا شي حاجة وكتاف قد هكا، ما يجيو كاع معاك الكساوي، غتجي داير بحال شي videur لابس غوب، ما يجيوش معاك les robes وداك الشغل. ماشي بحالي انا. لا انا كنجي معايا حوايج امي ناعمة بحال داك دوك العبايات الغلاض ولا الفراشات. انت في صالتك تاع الفراشة. اي صالتك برافو عليك، جيتي. قولوا العثماني انا نسالي مع هذا ويطلع دابا. خصني نمشي نيت انا راه صافي عييت. وحده ونص ساعة. دغيا بغيتي تجري عليا اليوم، مالك مزروب؟ عندك مستوى جوج جولات بارك عليك حالتك. ملي ما كيكونش ما درتش ليا المستوى. الداعمين اش كيقولوا هاد الجو، ملي ما كاينش مستوى كيقولوا لي next. كون ربحتي ربحتي، كون ربحتي جولة نزيد، اللي ربحني كنزيد، اللي خسر الجولة الاولى الجولة اللي موراها كنصيفطو. Standard merci. شتي راه قلتها لكم، كيما عمركم تعاودوا تقول يطلع مع مونيكس وانا ما عنديش المستوى. Voilà السيد راه كيبغي المستوى. باش تكون الجولة حماسية، ما لا قالت انا كنغلب وداك الشيء حامض كي والو، خصك انت تربحها طرح وانا طرح وباش نسخنوا الطرح. برافو عليكم. العربي ولا عنده مستوى احسن منك حالتك. اجي نقول لك دابا انا بغيت نمشي لتركيا، تطلع معاه بغيت نمشي لتركيا عند صوفيا طالوني. انت خليني ندوي. مزيان سير، اش غتصاوب لك؟ بغيت غير ندير النحت شوية. النحت عندي واحد الفلجه ما عنده وما عنده حتى ما ياكل، عايشين غير السقاطه، ما عندهم حتى دار. كاين الناس بقات ديك الفلوس اللي غتعطيها لك شدها، ولكن هي خصك دابا ما تعطيكش فلوس غدير الاشهار. لا راه صوفيا هي راه تخلص عليا كلشي مسكينه. وهاد صوفيا اختي درويش هذاك البنت، ويلي مات لها الحوت ولا طامعه فيك حتى انت دير لها الاشهار، ويلي حالتهم. لا ماشي غندير لها الاشهار، هي قالت لي اجي مرحبا بك، كتكبر ولاد بلادها. سبحان الله. ويلي ما عرفت ما وماك اخويا ندير لها الاشهار، مالي اخويا ماشي مشهور، راه مشهور النقاش الحنة سيف الدين. ويلي هما لا يعرفوني. شمن شهرة حالتك؟ قول لي شي موقف تشهرتي فيه. ما عندك حتى شي حاجة تشهر. مازال انا الا قالوا مونينيكس غيتفكروا شحال انت، ها هما قالوا سي اش غيتفكروا؟ حنا نقاش نقاش ما non ماشي شي حاجة. المهم جمالي شوية كيشفع ليا كيميطا، شكرا ليك. يقولوا داك الدري راه غزال. راه نقاش، راه خدام على والديه، راه مرضي. ايوا المهم سير المرضي ضرب دورة على مالي الفردي. تهلا. هذاك الشيء اللي كاين. يلا مولينيكس. على تصبح على خير prochaine. الحب. على السلام الوالدة. عليك، نتلاقاو في ساعة الخير، في شي ساعة زوينة احسن.